صباح الخير البنات ولا مساء الخير. وقت ما شفتوا الفيديو ان شاء الله تكونوا في خير وعلى خير. هاني جبت لكم المقرود تاعي، مقرود يعني الشرق الجزائري كل، عنابه، قسنطينه، كل نفس الخدمة. احنا ما نعسلوهش، والشيء اللي يحب يعسل يحط شوية بالفوق برك باه نكونوا متفاهمين، parce que فيه الغرس والغرس راهو حلو، فهمتوني. هنبداو على بركة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الفيديو اللي قلتوا لي عليه، قلتوا لي كي ديري المقرود الكوشة ديري لنا فيديو عليه، نتوما اللي طلبتوه لازم تتبعوا دبروا راسكم. حطوها ندوبوها وخليوها تبرد ونحيو لها الماء تاعها، والباطه هذه نكيلو بها. voilà voilà هكا نكيلو بالباطه هذه تاع 500 غرام. voilà نحيو منها الزبدة اللي كاينه كل، parce que محسوبة في ال grammage. bon نروح ندوبها ونرجعوا ان شاء الله. نبداو على بركة الله. عندي 3 كيلات سميد متوسط عادي، عمر بن عمور انا درت، ها هو ما نصفيه ما نحي رقيق ما نخلي خشين، ما كيما راهم ال sachet تاع 25 كيلو. صبيت الكيله الاولى باطه تاع الزبدة، والكيله الثانية، وهذه الكيله الثالثة. ها voilà نحط الملح، عينك هي ميزانك، يعني ما يجيش مسوس، كون يجي مسوس يجي مش مليح. ملحيه عينك هي ميزانك، يعني كيما تملحي مش كيما الكسرة، mais المهم ما يجيش مسوس وخلاص. voilà نحيو علينا الملح هذا الربح كيما يقولوا. واش الاخر خلطو. عملنا 3 كيلات سميد، نعملو 3 مغارف معاهم تاع فرينه. شوفوا المغرف قد ما شفتوا، هذه المغرف الاولى، المغرف الثانية، المغرف الثالثة. نخلطوها مليح، ندخلوا السميد والفرينه مع بعضهم. دوكا عدنا نحطو فيه الفرينة parce que السميد يغدر، ساعة يجي مليح ساعة يجي مش مليح، مالا نحطو الفرينة باه ما يكلحناش. voilà الزبدة اللي ذوبناها خليناها بردت وهبط الماء هذاك لتحت. voilà نحاولوا نحيو غير ليدام الحليب هذاك. المهم نحاولوا، ها شوفوا هدايا il faut pas تزيدوه parce que هذا هو اللي يخسر لنا الحالة. نكملوا بالزيت. voilà ها mise un doigt. المرة هذه ما نفيضش في ال début، ما نفيضش الكيله ونشوف، parce que كاين سميد يشرب وكاين سميد ما يشربش. نشوفوا نحطوا الكيله قد قد، نصبوها ونشوفوا لا كان شربها وبقى ناقص بسوس نزيدوا شوية تاع زيت. voilà نحاولوا ندخلوا السميد اللي دام هذا في السميد. هكا déjà نشوف فيه مش ناقص بسوس، déjà هكا او فيه ça veut dire الكيله اللي درتها ما نزيدش عليها، ما نعملش كيله فايضه. عندكم تعملوا الغلطة ديك تاع تفايضوا ومن بعد يجيك مبسس ياسر، لا عملوا كيله قد قد. كي تشوفوه ناقص بسوسه وباين كي يعود ناقص بسوس يعود شايح زيدوه. voilà. هي الحلويات التقليدية هي كلش بالعين بالميز ما تقدريش تمدي كيما نقولوا grammage قد قد، فهمتوا؟ parce que سميد يتبدل من الولاية لولاية، ما نقدروش نمدو الماء يشرب ما يشربش، الدهان يشرب ما يشربش. صافي الحلويات التقليدية كلها بالعين، ميزي بعينك. voilà تمحروه كيما نقولوا حنا، نمحروه هكا هكا هكا. العملية هذه ما كي تمحروه مليح، دخلوا هذاك اللي دام في السميد، ما كان لا تخليوه يرقد ولا يبات ليلة ولا كما يعملوا، لا. كي تمحروه c'est bon، تبلوه وتخليوه يرتاح، يشرب هذاك الماء اللي صبيتوه له، ما هو مزهر. شتو ها تقول عليه مبلول، هو ماهوش مبلول. شتو زيما ها هكا تسمى راهو بسوس تاعو مليح. كنا نعملت له الفايدة يجي الفايد، يعني درت الزايد يجي طايح خلاه ما يجيش مليح. نحكمو المزهر انا نعمل نص كيلو مزهر واقل الماء اقل من مزهر. شوفوا درت نصها كاملة مزهر وشوية ماء ونبل. بسم الله. كما معروف بالاصابع. voilà نبقاو ندورو كي نشوفوه شرب وشاح عاد نزيدو، ما تزيدوش هو مازال ما شربش مليح. بقاو دوروا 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 هكا هكا بالاصابع. pardon كي تشوفوه شرب شاح عاد زيدوا رشات تاع الماء برك. شفتوا كي شرب؟ شفتوا؟ درك نزيد. يعني الكيله يعني هي كيله ناقصه بصح راني درتها كاملة، je pense pas نزيد. دوك نشوفوا بالك ما نزيدش، بالك parce que سميد هذا عن بالي به يشرب. دوك نشوفوا معاه، خليوه يرقد شوية يشرب شوية. يعني نخلط فيه مانيش نعجب، قاعدة نخلط ها للفوق نقلبها لتحت واللي تحت نقلبها لفوق وخلاص. voilà هكا هكا déjà شربها. دركا نخليه ها déjà شرب ومازال يحتاج، دركا نخليه يشرب هذا، يشرب شوية ماء ونشوفوا معاه. voilà parce que لازم له سميد، لازم له يقعد يشرب، ما تخدموش به direct يعني. خليه خليه قد ما نخليه وهاني معاكم كيما نبدا فيه هاني نصور. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. هيا درك نشوفوها. خليتها 2 heures de temps، درك نشوفوها مع بعضنا. شوفوا شفتوا كيفاش شرب؟ شوف زيدوه شوية مزهر هكا، كي تعملوا هكا يتشقق، ما يقدرش ما يخليه، ما يعطيناش الطوع يعني. انا نزيد له شوية مزهر هكا. نرشلو شوية مزهر وخلاص. voilà الحق. وهنايا العجينة وصلت القوام اللي نحوس عليه، اللي لازم تكون عليه عجينه المقروض. زدت له شوية تاع المزهر اللي شفتوني زدتها، هذه كي ما زدتش عليها. وشوفوا كيفاه يتلم وحده. كي تعود العجينة تاع المقروض مليحة لازم تكون كيما هاك، ما يكونش كاين فتات في القصعه ولا. voilà هنايا حنحطو فوق، نحط العجينة فوق ال plan de travail كما تشوفوا، راكم تشوفوا فيها ماهيش يابسة. voilà هنا حنعمل نفورمي des boudins، نعملهم بعيني، هي ميزاني يعني لا نوزن لا والو، ندير بعيني برك، نديرهم قد بعضهم، نحاول يعني يكونوا قد بعضهم. voilà والغرس هنايا ساهل، يعني هو الغرس تاع البطانة خير. وكم عم بالكم اني مشريتش الغرس تاع البطانة، هاكم عم بالكم بالحكاية. على جال الغرس اللي شفتوه شريته في المشتريات، قلتوا لي ديري لنا المقروض. هو سبب الفيديو هذا. الغرس ساهل، تنقيوه وتعجنوه، تحطوا له شوية زبدة، نحط له زبدة ما نحطلوش سمن، وشوية قرفه، قرنفل لا كان حبيتو حطوه، ما حب اللي ما يحبوش ما يحطوش، وشوية جنجلانيه، وتعجنيه بالماء، ما تعجنيش بالمزهر، المزهر ويبس الحاجة يعني. الغرس ماذا بينا يكون في القوام تاعو كيما العجينة، الطراوه تاعو كيما طراوه تاع العجينة، باه يمشيو مع بعضهم، ما يكون طري خلاه، ما يكون يابس ما يمشيش في العجينة برك. وتلموه بالزيت يعني باه تقدروا تلموه، parce que كان بالكم يلصق في اليد برك. وال façonnage تاع المقروض كيما الناس الكل. باينة يعني، تحطي la pâte، تحطي في نصها la pâte الغرس يعني، ها ونعملها نفورميهم كيما هكا des boudins كل، باه يجوني كل يعني بعينك كيما قلت لك، عينك هي ميزان، باه يجوك كل زي بعضهم les boudins، تفورميهم الكل باه، وتحطيه في الفريجيدير، تحطيهم يحكموا parce que فيه الزبدة، تشد روحها العجينة مليح، باه كي تجي تفورمي الكعب يجيوك كل على حبه كما يقولوا. هاني هنا وجدتهم الكل، حطيتهم في البلاطو، هنحطهم في الفريجيدير واحد 10 minutes هكا، ربع ساعة juste تقيسهم البرودة يعني، فهمتي برك. وهنا هاني déjà بديت نخدم. كلحتكم بديت نخدم قبلكم شفتوه. هنايا هذا يكون ال boudin حاكم روحو، يعطيك الطوع. هنا قاعدة نقول لكم تعملوا براحة اليد، ما تعملوش بالصوابع. كي يعود بارد ال boudin يعطيك الراحة في الخدمة ويعطيك الطوع، يعني تمشي معاك la pâte ويجوك الكعب ملاح وما تفسدش la forme تاع الكعبة تاع المقروض. هنا قاعدة نعطيكم بلي عندي طابع هذاك القديم، بصح ما يخرجليش الرشمه يعني مليحة، علاها درت هذا تاع الورقة. voilà هاو نتحفوا الحبة قبل ما نقصوها، ومن ورا ما نقصوها حتى نتحفوها، او كلش قدام عينيكم. normalement نسكت وتتفرجوا تفهموا كلش. هاي نسكت. تروحوش بعيدة، هاني حنسكت. هنا ما قدرتش نسكت. شوف الله يبارك الغرس قد كيفاه، قد الحبة مع الحبة كامل، وشوف هذاك الشكل كيف ما شوفوا. يا وحوحو يشكر روحو، لا لا والله غير مليح، جاي يهبل. شوفوا كيف ما bien sûr هكا تتحفوها شوية بالسكين. هنا الكمية هذه جابت دارت البلاطو تاع cuisinière تاع الكوشة تاع الدار يعني. شوفوا l'astuce تاع ال papier cuisson بين الكعبات، بين الحبات تاع المقرود يعني. باه ما يلصقوش في بعضهم، ومن بعد كي تجي تهزي الكعبة كيما نقولوا تخسر لك الكعبة، parce que كي تعود سخونة هي يعني يتفتفت لك ولا حاجة. L'astuce هذه والله روعه، يعني الله يرحم اللي دارتها ونعتتها لنا. وهنايا بعد ما طاب، او الكاميرا مش عاطيته حقه في اللون، راهو كيما نقولوا حنايا اصفر ذهبي، voilà ذهبي. المقرود ما يجيش احمر ياسر وما يجيش ابيض، يجي ذهبي. الكاميرا مش عاطيته حقه برك، الاضاءة ناقصه شوية في الكوزينة. شوفوا تنحيو هذاك الواحد وسخون هنا، يعني حابة tellement الريحة وكلش مليح، حابة نهز كعبه وهي سخونة ما قدرتش، دوك نهزها quand même، نهزها ونعتها لكم. شوفوا ها هنايا la couleur تاعو بانت، شتو محمر من تحت على الكيف ومن الفوق ذهبي، ما يجيش. شوفوا la couleur تاعو كيفاه ذهبي، ما يجيش محمر خلاص. والغرس قد الكعبة كاملة، انا ما نحبش يجي شوية يعني منه ومن عجينه، نحب الغرس كامل يجي من ال coin ل coin كما يقولوا. الله يبارك. شوفوا الحبة كيفاه متحوفه. وهذه l'astuce تاع الفريجيدير، كي تحطوا ال boudin في الفريجيدير تجيك من الحبات كل زي بعضها. شوفوا كيفاه هنايا طري، تمسيه يدوب في اليد بلا عسل بلا والو، كون تحطيه في العسل يروح لك يدوب لك. حنا وعلاه ما نعسلوش؟ parce que déjà هو اصلا طري، اصلا هو هشوش، كيما تحطيه في فم يدوب، ما يحتاجش يتعسل، فهمتوني؟ اللي يعسلوه هذاك يكون شوية يابس، يعسلوه باه يطرى لهم. بصح حنايا لا، حنا كون تحطي في العسل يروح، parce que يعني حكماتو في يدي، حكماتو حكمان. او دوك نعطيلكم كعبه، déjà جيت نهزها طارت منها طرف، ها هي جيت نهزها طار منها طرف. هاني صنعتها لكم باه نقول لكم شوفوا كيفاه تمسوه يتحل في يدكم، ما كان له تعسلوه. اللي يحب العسل يحط له من الفوق برك. وهنا كان الفيديو خلاص. ان شاء الله اللي مازالت ما اشتركتش وصلت للمرحلة هذه لازم تشتركي يا اختي، هي تبعتي فيديو كامل كملي اشتركي. ونقول لكم نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. والفيديو الجاي راهو تاع تقسيم الميزانية جديد، استناو. هاي نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.